سلام خواتاتي، اليوم حبيت ن partager معكم هاد ال sujet تاع la femme و l'entourage اللي ما ي encourager هاش. C'est vrai، كاين des femmes الله غالب يمدوا كل وقتهم وجهدهم وكيما نقولوا طاقتهم من كل قلبهم، يخدموا في الدار، الشغل، تربيه الاولاد، وكاين اللي حتى تخدم عندها صنعه تدخل منها دراهم، وكاين اللي تزيد تخدم برا et en parallèle ما يلقاوش même pas كلمة شكر ولا تقدير. كي شغل l'entourage ديالها يقولها هادشي كامل راكي ديري فيه واجب ديالك بلا مزيتك، وتاني يسناو منها لازم تكون شابة في كل وقت وما لازمش تقول راني عيانة ولا تكون مشنفة ولا لازم ديما تكون parfaite. انا نقول لك يا اختي العزيزة، ما تسنايش من الناس ولا من حتى واحد يستعرف بك. كاين ربي راه يشوف فيك، وربي هو اللي يجازينا على كل شيء. ونقول لك تاني la valeur ديالك عمرها ما تنقص بالناس اللي ما يقدروكش. Au contraire، قيمتك كاينه parce que انتي راكي réelle et forte، هذه هي. وبقاي ديما واقفه، استناي الافضل من عند ربي سبحانه. خلي ال moral ديالك ديما طالع، ال moral هو الصح، jamais تخلي ال moral ديالك يحبط. صح من داك الانسان يعيا، يحب يسمع كلمة تحفزو تشجعو، يحب يسمع كلمة حلوه، mais لازم تخلي ال moral ديالك طالع، هذاك هو الصح. Par exemple الناس اللي يحسدوك، اللي ديما يجبدوا لك غير ال négatif ديالك، ال positif كاع ما يهضروش عليه، يحبطوا لك ال moral، هادو ما خطيك منهم، خطيك منهم كامل. هاد العفايس هادو ما اللي يحبطوا لك ال moral، يردوك اللور، خطيك منهم، ما تضيعيش وقتك معاهم. خلي نفسيتك ديما مرتاحة ان شاء الله، parce que هذا التخمام تاع واش راني ندير كامل وواحد ما يستعرف بيا، واحد ما يقول صحة، واحد ما يعاون، هذا تخمام كامل يجيب التقلاق، يجيب la tension، يجيب بزاف امراض، وامراض خطيرة تلحق للشلل وتلحق للموت. كاين حتى les médecins يقول لك حكماتو la tension من les futilités. ما كاش انسان جا حكماتو la tension على حاجة كبيره. حنا خاطرش هذه هي التفاهات، هما كما نقولوا العفايس الصغار، هما ماشي تافهين mais هما صغار، عفايس صغار هما اللي يمرضونا. Alors ما تخليش هاد الشيء ياثر عليك وعلى صحتك. الصحة هي الصح، علاه لازم ديما يكون ال moral طالع. وكاين حاجة تاني ما نعرف الا توافقوني الراي، شغل احنا واش كاين في نفسيتنا هو اللي ينعكس علينا. Par exemple نكونوا فرحانين نلقاو ناس يفرحونا، نحبوا روحنا نلقاو ناس يحبونا، والعكس صحيح، الا ما حبيناش روحتينا ما حاش نلقاو ناس يحبونا ولا لا لا. وتاني دوام الحال من المحال، ان بعد العسر يسر، بعد العسر يسرين اثنين، والفرج آت لا محالة. كما نقولوا إن شاء الله ربي يفرج، يفرج بالصبر وطولة البال. وحظ موفق لكل امرأة تتعب في صمت. Bon courage، الى الملتقى ان شاء الله. تاني تسمحوا لي نذكركم المشتركات، ان شاء الله نتلاقى بالمشتركات ديالي تاع زكية شو، قناتي القديمة زكية شو، تاع نروح الاسواق نوري لكم الاسعار الاخر، ولا ما قدرتش ندخل لها، راح لي الكود تاع l'email parce que التليفون ديالي تفيروسا، وكي تفلاشا ما عنديش الكود تاع l'email باش ندخل ب l'email القديم، درت ايميل جديد وهذه قناة جديده. وان شاء الله مدوا لي رايكم بهذه المواضيع ونشوفوا كيفاش نديروا في المستقبل. الا نروح ندير لكم الجولات في الاسواق والمحلات تاع الاواني والاخر كما كنت نديرهم في قناة زكية شو، هذه قناة زاكو شو. ومرحبا بكم ان شاء الله، نتمنى منكم الدعم في الاشتراك وال like والتعليق، bien sûr اللي عجبها المحتوى هدايا. واعطوني رايكم اي اقتراح، وشكرا.